الشكر علينا مدعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا مدعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر إماما أسوة للعالمين، علم الإحسان نجا جامعا دنيا ودين. هديه نور تجلى أملا للمذنبين، إنا للخطاء ربا يقبل المستغفرين. بسم الله الرحمن الرحيم. إحسان من المدينة. احنا كنا سوينا إحسان من الحرم السنة الماضية، وكان محصور على الحرم المكي فقط، فقلنا نوسع الموضوع من الحرم المدني إلى إحسان من المدينة المنورة بشكل عام، ويكون في جزء اللي هو إحسان من الحرم النبوي في الأمور اللي ما غطيناها في الحرم المكي. فقلنا نغطي الموضوع ونشمله كذا بشكل عام كإحسان من مدينة الحبيب صلى الله عليه وسلم. نبدأ بموضوع الذهاب أصلا للمدينة المنورة، مشروع جميل جدا ما صار له سنة الآن، وهو قطار الحرمين، أكبر وأسرع قطار كهربائي في الشرق الأوسط. طيب حماس، أنا أول مرة أدخل إن شاء الله. ما شاء الله شيء مرتب وجميل. القطار فيه خدمات واي فاي مجانا، ففي كهرباء الشحن وفي سماعات. طبعا موضوع النظافة والتنظيف مرة مهم، مش بس الكراسي وكذا، الأرضيات تنظف كل يوم. وفي طبعا خدمات أكل كيترينج. في سحلب؟ يلا زودوا سحلب على المنيو. مسار القطار 450 كيلومتر، 5 محطات، والطاقة الاستيعابية 60 مليون راكب سنويا. اطربني. فممنوع التدخين بالمناسبة على سيرة الاناونسمنت. له فائدتين. الفائدة الأولى توفير الوقت، لأنه الواحد لو حيروح من مكة المدينة بالسيارة تقريبا 4 ساعات 4 ساعات ونص، بالقطار 3 ساعات. والفائدة الثانية والأكبر الفلوس أرخص. لو الواحد حياخد تاكسي تقريبا 500-600 ريال من مكة المدينة، بالقطار 150 ريال، يعني ربع السعر. هتلاحظوا على كل باب في موظف واقف استقبال للناس، وهي حتدخل يخدموهم لو عندهم أسئلة أو أي شيء. ما شاء الله شباب وبنات مشتاق. أنا أوريكم كده صفة سريعة كده سريعة. السلام عليكم. شيء اكتشفناه بالصدفة كده. فهم إيش قاعد يسووا دحين؟ لقيتهم قاعدين يصوروا في موظف قاعد يصور باقي الموظفين، فحسبت لأنه إحنا هناك يعني وكده ويبغوا صورة تذكارية. بس نبغى نفهم الموضوع. تعال معا، أنت المسؤول. فإيش الحكمة من الصورة اليومية دي؟ التشيك على الحلاقة واليونيفورم والهيجين، علشان يتأكدوا أنه شكلهم يعني زي ما يقولوا representable أو مقبول للركاب. فهذه مراقبة جودة أيضا، شيء جميل. يلا صورة. أهلا وسهلا. في موضوع ذوي الاحتياجات الخاصة، الويلشير. ايوه، في احد اخذ دوبه ولا دخل جوا؟ هذه بتوفروها مجانا؟ اكيد طبعا. وفي موظف ممكن يودي الشخص الى القطار. فامور المكفوفين فاكرين ده؟ ايوه هو ده دحين، لانه بس المحطة جديدة حيصير اصفر. هذا حق المكفوفين. موضوع التزام بالاوقات، المفروض انه الساعة 8 يطلع، فحنشوف باقي 5 دقائق. دحين 7:55 دقيقة، فباقي دقيقتين، باقي دقيقة. ما شاء الله. 8 تمام. 8 القطار 8
يعني 8. الله يوفقهم وبالسلامة إن شاء الله. رحلة سالمة غانمة. الآن وصلنا إلى المدينة المنورة عبر القطار أو أي وسيلة أخرى. خلينا نرجع إلى البدايات 1440 سنة إلى الوراء وتأسيس المسجد النبوي. عمركم تخيلتوا مراحل توسعة الحرم النبوي؟ البدايات، المسجد النبوي كيف كان حجمه وشكله؟ بسيط جدا، مساحته 1050 متر مربع، يسع 1700 شخص تقريبا، ومبني من مواد جدا بسيطة، يعني من الحجارة، الطين واللبن، سعف وجذوع النخل. وحنلاحظ أنه من بدايات المسجد في 3 أقسام. كان القسم المغطى للمصلين في الصفوف الأولى، وساحة مفتوحة، وفي خلف المسجد كان مكان أهل الصفة اللي هم فقراء المهاجرين. طبعا أول توسعة للمسجد النبوي كانت في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم في العام 7 الهجري تقريبا. المساحة صارت 2500 متر مربع، وصار يسع 4000 مصلي، وبقي المسجد على شكله. دحين احنا متجهين هنا لحجرة عائشة وبيت الرسول عليه الصلاة والسلام، وهنا كان الحجرة والبيت اللي يدخل فيه على المسجد. طبعا في الروضة الشريفة كل أسطوانة لها قصة سبحان الله، وبعض الأسطوانات مكتوب عليها اسم. مثلا هذه الأسطوانة، إحدى الأسطوانات هتلاحظوا مكتوب عليها أسطوانة السرير. هنا كان يوضع له السرير صلى الله عليه وسلم أيام الاعتكاف، ما كان يعتكف كان يوضع هنا السرير. الآن آخر أيام حياته صلى الله عليه وسلم اشتد عليه المرض آخر 3 أيام. صلى أبو بكر رضي الله عنه بالناس آخر يوم مرضه فجر الاثنين. خرج صلى الله عليه وسلم من الباب ونظر إلى الصحابة، رأوه أبو بكر رضي الله عنه كان يبغى يرجع عشان يخليه يقوم، فأشار بيده أن أتموا صلاتكم، ودخل صلى الله عليه وسلم الحجرة الشريفة. وكان هذه آخر مرة رأوه الصحابة رضي الله عنهم. دخل وتمدد على حجر عائشة رضي الله عنها، واشتد عليه المرض، وآخر 3 كلمات له صلى الله عليه وسلم هنا: بل الرفيق الأعلى، بل الرفيق الأعلى، بل الرفيق الأعلى. وتوفي صلى الله عليه وسلم. عندما توفي صار نقاش بين الصحابة أين يدفن، فقال أبو بكر: سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم أن الأنبياء يدفنوا حيث يقبضوا، فقرروا أن يدفن صلى الله عليه وسلم في حجرة عائشة رضي الله عنها. طبعا سووا القبر على أسلوب اللحد، ودفن صلى الله عليه وسلم، والصحابة صلوا عليه فرادى، كلهم كانوا يدخلوا من هذا الباب، الصحابي يصلي ويخرج من الباب الآخر. امتدت الصلاة في رواية يوم وفي رواية يومين كاملين. آلاف الصحابة كانوا يجوا ويصلوا عليه فرادى صلى الله عليه وسلم. ثم دفن، وطبعا بعدها أبو بكر رضي الله عنه دفن بجواره، وعمر رضي الله عنه دفن بجواره. لما دفن عمر، عائشة رضي الله عنها وضعت ستار وتم إغلاق بعدين المكان، وهنا أصبح المكان يسمى بالحجرة النبوية عليه الصلاة والسلام. التوسعة العمرية، عمر بن الخطاب رضي الله عنه وسع المسجد إلى 3600 متر مربع، 6000 مصلي. وعمر بن الخطاب هو أول من وضع الحصى في الساحة في المسجد النبوي، وهذه المنطقة إلى اليوم تسمى الحصوة من أيام عمر بن الخطاب رضي الله عنه. منطقة المفتوحة، هتلاحظوا أنه في مظلات، وهذه المظلات من ضمن التوسعة تغطي هذه المنطقة علشان الشمس والحرارة. وهذه المظلات أصلا مشروع ضخم، نشوفه. يلا بسم الله، أنا معك. فطبعا أنا طلعت معاهم لتنظيف المظلات، ونسيت أصلا أنه أنا عندي فوبيا، ارتفاعات. ايوه هذا عالي. وايضا المظلات من الامور الواحد ياخذها من المسلمات، يعني ماشي وشايفها، ما عمره فكر اعدادها وانه في اداره متخصصه. بس مظلات كم شخص؟ 160 بني ادم، بس مظلات، فقط مظلات، صاحيين اكلين نايمين شاربين مظلات، متابعتها وصيانتها وتنظيفها. يا ساتر يا ستار
يا رب يا مسهل. اوه هذه مرة عالية. ايوه بسم الله يا ستار يا كريم. حياك. هذا الموضوع طلع مرة عالي، وحاليا انا مركز عليك ماني قاعد اطول تحت. على مهلك حبة حبة، يدي عرقت. بسم الله والله اكبر. تمام هذا قوي ها؟ مو يا بز الاقي نفسي. بس ما شاء الله زي ال اجي هنا انا. تمام تمام. لا اقدم انا ما احب يعني، هنا كويس. واو صح كده مظبوط. ايوه جاني قال لي ترى لما ترش القماش تبعد الرشاش ده شويه 20 سم، مدروس حتى البعد. تمام تمام. ولو حترش الحديد متر. هذا زاد المسافه مع تخيلوا 3 ساعات بس عشان ينظف المنطقه دي. شكرا يعطيك العافيه. شكرا بس على مهلك. عشان ايش؟ حبه حبه. لا لا فوق مين يا عمي؟ يبغى يطلعني فوق. تمام وصلنا بسلام. وبعدين يعني قال لي ترى فتحها هذا يعتبر يعني فتحها وقفلها مو اعتباطي، وهي بتتحرك لازم تتابع الرياح، لانه في سرعه معينه اكثر من 15 متر بالسكند لسرعه الرياح. سرعه الرياح المظله ممكن تكون فيها خطوره وهي بتتحرك فقط. أيوه. فاحنا ما بنحركها الا لازم نتابع مع الارصاد يا راجل. أيوه. فكل شيء يعني مدروس وكل شيء محسوب، فايضا هذا كله من باب الاتقان والاحسان. الآن خلصنا من موضوع المظلات الحديثة، نرجع تاني لموضوع التوسعة. انتهينا من توسعة عمر بن الخطاب، بعدها في توسعة عثمان بن عفان. عثمان بن عفان رضي الله عنه وسع المسجد، وفي تطور عمراني بسيط وهو استبدال سعف وجذوع النخل بالخشب. في العهد الأموي حصل أول تغيير جذري في توسعة الحرم. مواد البناء صارت من حجارة وفسيفساء. المآذن ظهرت 4 مآذن كبيرة. وحنلاحظ أيضاً أنه في التوسعة الأموية دخلت الحجرة النبوية لأول مرة من ضمن التوسعة. في العهد العباسي حنلاحظ اختلاف في الطراز المعماري ليواكب الطراز المعماري للعصر. أضافوا مئذنتين وأضافوا المسبلة في وسط الحصوة، والمسبلة مكان للوضوء وشرب المياه. التوسعة المملوكية حنلاحظ أنه أيضاً في تغيير في الطراز المعماري، والقبب بدأت تظهر. أول من وضع القبب على المسجد النبوي كانوا المماليك، وحنلاحظ أيضاً قبة الحجرة النبوية اللي الآن خضرة كان وقتها لونها فضي. إحنا الآن أمام الحجرة النبوية، حتلاحظوا تصميم القباب، وحنلاحظ فوق تم المحافظة عليها تماماً زي ما هي إلى اليوم، حتلاحظوها هنا موجودة. وأيضاً في مئذنة مختلفة عن باقي المآذن اسمها المئذنة الرئيسية من أيام المماليك. ومع توسعة الملك فهد الأخيرة تم الحفاظ على الطراز المعماري للقبب من أيام المماليك، ولكن بقبب حديثة وتستخدم فيها التقنية لتحريكها، بحيث أنه ممكن يحصل عملية تهوية وإنارة للساحات الإضافية في التوسعة. طبعاً التوسعة الرئيسية بعد المماليك كانت توسعة الدولة العثمانية، 10,000 متر مربع، 17,000 مصلي. وفي العهد العثماني تم تغيير لون قبة الحجرة النبوية من اللون الفضي إلى اللون الأخضر اللي نعرفه إلى اليوم. دحين نيجي للتوسعة السعودية، عدت بعدة مراحل. حنلاقي المساحة كبرت، شوفوا مقارنة بالعهد العثماني. المسجد النبوي اليوم يسع 500,000 مصلي، وطبعاً تم إضافة الكثير من التقنية الحديثة في المسجد. بوابات الحرم النبوي 80 بوابة، طول الواحد 6 متر، عرضه 3 متر، وزنه 2 طن ونص، يعني سيارتين. قالوا لي أنه ممكن ينفتح بإصبع.
بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا تخيلوا أن الأبواب لها إدارة كاملة اسمها إدارة الأبواب. صحيح. لا، هي إدارة من إدارات وكالة الرئاسة العامة للمسجد النبوي، تشرف على فتح الأبواب وإغلاقها، تيسير دخول وخروج المصلين، منع الأمتعة والأغراض التي قد تضايق المصلين. تعتبر من أكبر الإدارات في الحرم، أكثر من 360 موظف يعملون على هذه الأبواب على مدار الساعة، فالأبواب مفتوحة 24 ساعة في جميع الأوقات. ممتاز، مرة يعطيكم العافية. الله يعافيك. وياك إن شاء الله. أستاذ سعود، مدير إدارة الأبواب في الحرم. جزاك الله خير. شكرا على هذا. نخليه ولا نرجع؟ هذا مرة هدية لكم. هدية. لا. احنا هنا في غرفة ألعاب للأطفال. السؤال، ليش في غرفة ألعاب الأطفال في الحرم المدني، في ساحة الحرم المدني؟ وده اللي حنشوفه دحين. أهلا وسهلا. لما تلاقي في أفواج ضخمة في مكان، احتمالية ضياع الأطفال واردة في كل مكان في العالم، فعندهم وحدة خاصة متخصصة في التعامل مع ضياع الأطفال. طفلة اسمها نبيلة. حالات كثير بتيجي. كثير خاصة في الويكند بشكل مو طبيعي. هذه بوابة 13، هنشوف الحالة. ايوه هذه هي. بدل حبيبي شكلك جالسة تبكي كانت. السلام عليكم، كيف حالك؟ سلامات. ايش حصل لك؟ ايش حصل معك؟ أول شيء كانت معي أخواتي في المنطقة ضيعت. ما عليك، انت مع الشرطة. إذا ما حصلناهم نوديك للبيت. أمك هناك تنتظر هذا مركز هذا. حبيبي لا ما يروحون. دحين نلاقيهم ان شاء الله. لا تزعلي، لا تخافي، نطلع معهم. مسوين لهم غرفة للألعاب علشان الطفلة، طبعا الطفلة مربوط مسكينة خايفة طبيعي، يعني قاعدة تبكي كانت. شوفي صورتك دحين، الصورة اللي تصورتيها تعممت في كل رجال الأمن اللي في الحرم دحين عندهم صورتك. تمام، يلا. جاء الوالد. اوكي، شوف ما شاء الله الصورة، بعدين نتكلم عنك. ايش التصوير دحين؟ توثيق انه استلم بنته. ايضا عندهم شيء جميل للتقليل من هذه الحالات، الاسوره. بيدوا اسوره للاطفال للي يبغى. الطفل بحطها على يده، فيها رقم الجوال حق الاب، علشان لو ضاعت فورا يوفر وقت، الرقم موجود، يتصلوا ويجي الاب. وكم عدد الموظفين؟ 7 رجال و8 موظفات على مدار الساعة، وشغالين 24 ساعة على مدار اليوم، شفتات ما بيوقفوا أبدا. ما شاء الله. حياك. حضن، عشان أنا أحب الأشياء دي. جزاكم الله خير والله بجد، يعطيكم ألف عافية. طبعا في حرص شديد جدا في عملية نقل ماء زمزم من مكة إلى المدينة، أنه ما يحصل فيها أي نوع من أنواع التلاعب أو الدخول على المياه وتغييرها أو كذا. بالتالي شايفين ده القفل، ده القفل هذا في مكة أول ما يعبوا زمزم بيقفلوه علشان ولا أحد يقدر يتلاعب في الماء إلى أن تصل الشاحنة إلى المدينة. وفي المدينة في مفتاح مخصوص عند المسؤولين علشان يتم فتح الوايت والتعبئة. ولكن قبل التعبئة مع كل شاحنة في مختص بياخد عينة علشان ياخدها على المختبر، وفي المختبر يتم التأكد من سلامة المياه أثناء نقلها من مكة للمدينة. ثم يتم تفريغ المياه في 4 خزانات ضخمة تحت الحرم، وبعدين من الخزانات يتم تعبئة 7000 حافظة بمياه زمزم
250 طن يتم نقلها من مكة للمدينة المنورة في المواسم، يتم توزيعها في المسجد النبوي وخارج المسجد. وطبعا من ضمن الحرص الشديد على أمور السلامة والصحة دائما لازم اللي بيعبوا قفازات وكمامات. من ضمن التحسين المستمر أيضا إدارة السجاد. الحرم النبوي فيه 16,000 سجادة، كيف يتم إدارتها؟ بدا الهاند هيلد ده. الآن السجاد في الحرم كله، كل سجادة عليها باركود بيقول لي أنه يتم تعقب دورة حياة السجادة منذ ولادتها ودخولها المسجد الحرام إلى وفاتها وخروجها. فهنا الباركود، هذه القطعة تفضل مع السجادة من أول ما تدخل الحرم إلى ما تخرج. يقدروا يعرفوا السجادة موجودة فين ومتى تنظفت ومتى لازم تتنظف مرة تانية، كله بشكل أوتوماتيك وشكل آلي للمساعدة أيضا في الإحسان في إدارة السجاد. قسم كامل بالمناسبة في الحرم لإدارة السجاد، فالسجاد قسم تحت إدارة كاملة اسمها إدارة التطهير. يا سلام يا سلام، الله أكبر اللي بيحصل في الحرم بشكل دوري. سفر الإفطار. إحنا الآن في الحرم النبوي ونشوف الكرم حق أهل المدينة اللي امتد مئات السنين على طول، كل اثنين وخميس، كل اثنين وأيام وخميس البيض وأيام البيض. أيوة. مين مسؤول عنها السفر هذه؟ أهل الخير. إيش بتسوي أنت؟ أشتغل وأوزع أصفر حتى السفرة. أيوة. وأوزع الأكل عليها عشان بعدين نجيب ناس عشان يجلسوا عليها. شيء جميل يجسد ثقافة موجودة ومنتشرة في المدينة وفي أهلها. من متى بتسوي الموضوع ده؟ والله الحمد لله له يمكن 25 سنة. لها سنين، عمر آبائنا وآبائنا. كم عمر هالسفرة؟ أكثر من 20 سنة. ما شاء الله. الله أحسن. قل لي. 40 سنة 35 سنة. الله يزيدك. أبوي 70 كمان سنة أبوي الله يرحمه، وجدي كمان الله يرحمه. ما شاء الله. يمكن ولا 100 سنة. من يوم أنا قصان عمري 75، من يوم أنا أجيب معايا التمرة وأجيب الشريكة، لو الشريكة بتاعك معايا لازم يجي، شايف كيف؟ ويتلموا هنا. كانت أيامها دواري، ما في مويه، ما في ثلاجات، دورك صغير كده تبخر وكل مجموعه تبخر المويه. طبعا موضوع السفر والكرم المديني هذا له جذور من فكره المؤاخاه بين المهاجرين والانصار اللي من 1440 سنه تجده الى اليوم متجسد في فكره سفر الافطار. شوفوا الامتداد ما شاء الله كله، ما شاء الله تبارك الله. أنا كنت محسب صراحة إنه أي أحد يبغى يحط سفرة يحط سفرة، فطلع لا، في تنظيم، لازم تاخذ تصريح بطاقة خدمة إفطار لأيام الاثنين والخميس، رقم البطاقة كذا، رقم الخدمة، باب الدخول كمان لازم يحدد لك باب الدخول، يعني ما تدخل من أي مكان. بعدين عدد الصائمين كمان، يعني يفطر كم صائم، في عنده عدد محدد، تاريخ الصلاحية سنة، مدة يتجدد كل سنة الظاهر. والتصريح بيحدد لك بالضبط إيش ممكن تدخل، كم تمرة تقدر تدخل، كم شريك، كم قهوة، كم شاهي. الله أكبر، الله أكبر. بعدين الأكل لا يرمى. لاحظت كمان التمر الباقي، الشريك كله بيتحط في أكياس وبعدين توزع على الناس، فما في هدر للأكل، وهذا شيء مرة جميل. شوفوا دحين كيف حيصير تنظيف وترتيب الموضوع خلال دقائق قبل الإقامة. كلنا نعرف المغرب بين الأذان والإقامة الوقت أصلا ضيق يعني. وبعدين الأكياس فورا العمال عندهم نظام يروحوا يحطوها في الممرات في عربات كبيرة، وبعدين تخرج خارج الحرم. دقيقتين بالكثير كله خلص. 5300 سفرة في المسجد النبوي. الوجبات يوميا 122 ألف وجبة، في الشهر 3,600,000 وجبة. الحرم النبوي والحرم المكي من أكبر عمليات الإطعام في العالم. الحرم النبوي في تحته عوالم، المكيفات، عدد من وحدات تحكم، الكثير من الأمور. من ضمن هذه العوالم عالم المواقف، الطابق الأول تحت الأرض والطابق الثاني تحت الأرض. المواقف هذه سعتها 4300 سيارة، يعني لو قلنا 4 أشخاص في السيارة يعني تخدم 20,000 إنسان. بالمناسبة هذه واحدة من أرخص المواقف في العالم، مع أنها منطقة ذروة يزورها الملايين، ومع ذلك تعرفوا كم سعر الساعة؟ ريال. أيضا في خدمة التطبيق، ممكن الواحد يدفع عن طريقه
وبعدين لما يجي يطلع اوتوماتيك ويطلع على طول من المواقف بالباركود. أبغى أسألك سؤال ممكن؟ مين عثمان طه؟ مين عثمان طه؟ ما تعرف عثمان طه؟ مهندس أتوقع. مهندس؟ لا. هو الشاعر؟ الشاعر؟ لا مو شاعر، هو بيهندس أمور أخرى بس مش معمارية. So who is عثمان طه؟ أو مسؤول. هو عنده مسؤولية ضخمة جدا يعني، شخصية معاصرة، هو عايش حاليا. شوف يمكن لمحت اسمه في حتة. هلا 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 حبيب، هلا وسهلا. الله يكرمك، الله يكرمك، حياك. يا ماما خليك مع أحمد الشقيري. ولدك يحبك، مسميك القمر في التليفون. عارفة المعلومة دي؟ نسألك سؤال سريع تعرف تجاوبي ولا لا؟ طيب مين هو عثمان طه؟ مين ايه؟ عثمان طه. هذا الخطاط المصحف. ما شاء الله، انت ولدك علامة، هو علامة وانت علامة. ترى الواحد بيقرأ القرآن شوف سنين، ما عمري فكرت انه هذا ترى خط يدوي، يعني كنت محسب صراحة انها يعني خلاص كمبيوتر وفونت موجود وانطبع وانتهينا، لا، طلع هذا الخط اللي قاعدين نقراه احنا، واحد شخص انسان قاعد خط القرآن كله بيده من أوله لآخره. فالمصحف الشريف، المصحف المدينة المنورة، لما تفتح من الخلف حتلاقي مكتوب بعون الله وتوفيق تم طبع هذا المصحف، وبعدين في الأخير الخطاط عثمان طه. هو ده، هنقابله أول مرة أقابله. بسم الله. السلام عليكم. حيا الله شيخنا، أهلا وسهلا، كيف حالك؟ إن شاء الله بخير. مرحبا. كيف أمورك؟ إن شاء الله طيب، الله يكرمك. الله يكرمك. عثمان طه، يعني سبحان الله الواحد يشوف هذه على طول كده مغناطيس يد تقبلها، لأنها يد يعني قضت أكثر من 30-40 سنة في كتابة المصحف. كتبت القرآن بجميع الروايات حوالي 12 نسخة، كله خط يد. والله أنا عشقان الخط، ما يهمني التعب، يعني أكتب حتى أتعب، حتى أحيانا أنا بكتب الخط القلم على الأرض. متعة. متعة. أي نعم. الشغف متجسد فيه، شغفه في كتابة المصحف. ما يهمني الدنيا كلها، ما يهمني، أنا والخط. أنت والخط بس. عندك طقوس معينة قبل لا تبدأ؟ أنا ما كتبت صفحة من المصاحف اللي كلها إلا على وضوء. نعم. فالمصحف الواحد تقريبا كم ياخذك وقت كتابته؟ كم ياخذ وقت عشان تكتب القرآن الكريم كاملا بخط اليد؟ أسبوعين خط اليد؟ طيب حقك كمواطن انك تقول شهرين، 6 شهور، سنة ونص، 9 شهور، 6 أشهر، شهرين، شهر، أسبوعين لا صعبة، أسبوعين شغلة. How long do you think it takes to write the مصحف؟ 2 years. 2 years. يلا مين يفوز فيكم انتوا الثلاثة؟ تحدي بينكم. سنتين. سنة. سنتين. 3 سنوات. 3 سنوات. نعم. عمل يومي. عمل يومي. الحمد لله. بالنسبة لكتابة القرآن، يعني الإنسان المؤمن اللي يؤمن بالدين وبالآخرة ويؤمن بوجود الله، القرآن مخيف، صعب، صعب، يعني خاصة عندك وصف الجنة، وصف النار. وصف الجنة مرتاح، أنا بحب أنه ما تخلص الآيات، يعني تجي على جهنم وعذاب جهنم وكذا كذا كذا، شو إيدي بترجو. سبحان الله. بعرق، أنا عادة ما بعرق ولا بحس على حالي. شيخ عثمان دحين في يعني اللي حيشوفوا اللقاء ده يمكن ملايين مسلمين، فإيش تحب تطلب منهم لما يقروا القرآن؟ اللي يدعوا لي يعني يحفظ لي عيني وجوارحي مشان أكمل عملي، وعمري يتقدم كثير الحمد لله. أنا الآن تجاوزت 85 إن شاء الله. الله يطول في عمرك في البركة والخير. ربنا يحميك من كل شر. آمين. ربنا يسترك دين ودنيا وآخرة، يسترك ويستر عيالك، ربنا يوفق أولادك، يحفظ زوجتك، يعزز المحبة بيناتكم. الحمد لله رب العالمين. الله يكرمك، الله يخليك. تسلم يا شيخ. الله يفتح عليك إن شاء الله. أول خطوة في طباعة المصحف هي الكتابة اليدوية.
بعدها يتم تحويل المخطوطة اليدوية إلى مخطوطة رقمية أو ما يسمى بالنسخة الديجيتال. المخطوطة الرقمية توضع على صفائح معدنية بمعدل 8 صفحات في الصفيحة الواحدة. الحين يبدأ إيش دخول الورق في العملية. 950 كيلو وزنه مع الأخ سمير خبير الرولات. هنا أيوة أنتش يدي. طيب حاضر فتشنا يده تمام إن شاء الله. كيف بس أنا نسيب الأخ سمير يسوي شغله. هذا هو الورق حق المصحف. طبعا هذا ورق خاص بمعايير خاصة وله بصمة، يعني زي تعرفوا العملات عشان موضوع الأمان وما يكون في أي نوع من أنواع التزوير ولا شيء. ورق خاص له بصمة. تمام. ايوه ضغطة اول شيء خاص بينزل ده ولا خربنا الجهاز. قلت لك أنا مالي ومال خربنا. يمكن ما اتخبر. اي لا هذا كويس ممتاز. يلا تمام. الحين حيروح الورق الرول ده حيروح على بداية خط الإنتاج اللي هو هناك ده. من الصفائح المعدنية يتم الطباعة على الأوراق اللي جات من الرولات الكبيرة في بداية خط الإنتاج. هنا الرول يتم تقطيعه من 4 إلى 2 إلى 1. لسه ما صارت صف واحد تحت. المنتج النهائي لهذه المرحلة الملزمة. البكرة اللي شفناها تطلع 28,000 ملزمة، 900,000 صفحة من صفحات القرآن تذهب إلى هذا فريق المراقبة الأولية. بياخذ عينات عشوائية من خط الإنتاج. تخيلوا كل دقيقتين بيسوي عملية تدكيس علشان الختم يتأكدوا أنه بيسووا الموضوع ده. مراقبة عامة وأولية لأوراق المصحف. الباكت الواحد فيه 700 ملزمة. الآن نيجي لمرحلة تجميع الملازم وتخييطها يصبح مصحف. هذا دحين مصحف كامل يجي عند المراقب أو المدقق ويقوم بعملية الختم. هتلاحظوا المصاحف كلها فيها ختم من وراء خاء وبعدين رقم. فمثلا هنا خاء والرقم. الرقم ده هو رقم تعال رقم رجالله. حافظ رقمك؟ كم رقمك؟ 224 عشان لا سمح الله إذا في خلل يعرفوا مين المراقب على هذا المصحف. المصاحف دي تروح للطبلية. الطبلية فيها 1100 مصحف تقريبا. الآن تم تركيب ما يسمى بالقميص، الصفحة الأولى والأخيرة في المصحف والغرة. وآخر مرحلة في الإنتاج مرحلة التغليف. وهنا آخر خط الإنتاج مصحف مكتمل. الطبالي فيها 1435 مصحف. هل خلصنا؟ لا لسه. هذا كله لازم يروح لمراقبة تأكيد الجودة. 380 موظف. شوفوا كيف كلهم جالسين، كل واحد قاعد يراجع عدد. وهؤلاء أيضا لما نخلص هتلاحظوا في الختم مجمع الملك فهد لطباعة المصحف تأكيد الجودة. فحتى على مراقبة تأكيد الجودة في مراقبة. طبعا المجمع بيطبع ترجمة القرآن ب76 لغة. كل سنة تقريبا 20 مليون مصحف ومنتج بيخرج من المجمع. طبعا الزوار كثير، أكثر من 2000 واحد بيزوروا المجمع ده كل يوم. وهم خارجين كل زائر يحصل على مصحف مجاني يقدم له من المجمع. فأيضا هذه خدمة جميلة يختم بها زيارته. ترمكاسي. شكرا. السلام عليكم. عليكم السلام. أهلا وسهلا. ترمكاسي. مشروع جميل اسمه نفق المشاة. فهم عملوا في المدينة المنورة لمساعدة المشاة للذهاب للحرم. 4 أنفاق سووا تحت الأرض شرقا وغربا شمالا وجنوبا لتسهيل حركة المشاة، بحيث الواحد لو يبغى يروح للحرم ممكن يروح تحت الأرض فيوفر وقت وما يضطر يمشي في الشارع. حنسوي تجربة ونجيب الأستاذ حمدتو. يا حمدتو ايش غيري؟ هلا طيب ايش رايك نتسابق مع بعض؟ انا اخذ النفق وانت تاخذ الشارع ونشوف مين يوصل اول. نسوي كده حركات حقت ايام زمان. طيب
ماشي يا شقيري حمدته. أول تعليق أنه مكيف على طول، مكيف واضح. ثاني تعليق على طول قبل ما ندخل حتى أنه في واي فاي مجانا. صلوا على خير الأنام. احنا الآن تحت الأرض، فالواحد ما يضطر أنه يطلع فوق في الشوارع. هذه فيها نزلة تحت والله هذه حركة يعني. طيب ماشي، مغامرات هذه من جد. طبعا أنا أظن احنا وصلنا كده، يقطع الشارع العام دحين، فيعني موضوع ما هو حتى من ناحية السلامة. فإيش رأيكم يكون وصل الشقيري ولا إيش سوى بالضبط؟ يا أهلا وسهلا. طيب الموضوع ما شاء الله سريع، أخذ دقيقتين. هو النفق تقريبا 500 ولا 600 متر، والآن رحلة البحث عن حمدته. نشوف كم حياخذ وقت. ايه شقيري حمدته، فينك يا هو؟ هلا تعبتني معاك. كم أخذك وقت؟ أنا أخذني دقيقتين، أنا 10 دقائق. المهم المرة الجاية أخذني معاك. ليش شغل التعب ده؟ دائما ملاعبك أنت، الله يهديك. نرجع سوا، إيش رأيك؟ تبغى نرجع هنا؟ يلا ماشي نرجع سوا. أهلا وسهلا. وماله؟ وعلى يمين. لكل حضارة إرث. متحف المدينة. من ضمن الآثار اللي موجودة في متحف المدينة ده. إيش تتوقعوا ده؟ قوس منسوب للصحابي سعد بن أبي وقاص، ومكتوب عليه المقولة اللي قالها صلى الله عليه وسلم له: ارمي سعد فداك أبي وأمي. أيضا من المعارض الجميلة في المدينة المنورة معرض القرآن الكريم، يزوروا آلاف الناس يوميا، وفي أشياء كثير طبعا، ولكن في شيء جميل. تخيلوا في وحدة جلست 32 سنة من باكستان تخيط المصحف، يعني تكتب المصحف بالخياطة، وأوقفته للمعرض. يظهر برضو حب المسلمين لكتاب الله في كل مكان شرقا وغربا. طبعا المدينة المنورة غنية بالمناطق الأثرية والتاريخية، ولإبراز هذه المناطق في مشروع جميل اللي هو ده اسمه الحافلة السياحية. بيعدي على 16 معلم سياحي في المدينة المنورة: غزوة الخندق، مسجد القبلتين، قباء، سكة الحديد حقت الحجاز القديمة، وغيرها من المعالم عشان الناس يجوا يزوروها ويشوفوها. وفي الجلسة الحلوة دي اللي هي على الهواء الطلق لما يكون جو جميل. خدمة جميلة بوفروها هنا، خدمة الإرشاد السياحي ب16 لغة مختلفة تشرح الأماكن اللي حيزوروها. كل زائر بيحط سماعات ويختار لغته، وفي لغة كمان لغة إرشاد للأطفال، لغة مبسطة باللغة العربية. في واي فاي مجاني، وفي يعني سواقين لابسين كرافتات. نعم. ماذا لو مطرت أو الشمس كده كانت قوية؟ طبعا هنا احنا دحين رايحين على واحد من أهم المعالم السياحية في المدينة المنورة. ورانا هنا اللي هو ايش تتوقعوا اللي شايفينه دحين امامكم؟ جبل احد، جبل الرماة، وموقع غزوة احد والشهداء. ما شاء الله تبارك الله. المدينة المنورة مكان عالمي، هتشوف الزوار من كل الجنسيات، أكثر من 1 بليون مسلم. تعني لهم هذه الأماكن الكثير، لأنه هذه بداية حضارة، من هنا البدايات. طبعا المكان أهم يعني مكان فيه هو الشهداء. 70 من الصحابة مدفونين هنا. وطبعا الحديث النبوي: فوالذي نفسي بيده لا يسلم عليهم مسلم إلا وردوا عليه السلام إلى يوم القيامة. الواحد لما يقول السلام عليكم
ورحمة الله وبركاته. يستشعر أن الصحابة بما فيهم حمزة يردوا عليك السلام. من المعالم المهمة جدا في المدينة أيضا البقيع. البقيع هو المكان اللي اختاره صلى الله عليه وسلم بجوار المسجد النبوي ليكون مقبرة للمسلمين. هنا دفن 10,000 صحابي، عثمان بن عفان، فاطمة بنت الرسول صلى الله عليه وسلم وغيرهم كثير. ملايين من المسلمين دفنوا هنا عبر 1440 سنة. البقيع يعتبر أقدم مقبرة تعمل إلى الآن. البقيع طبعا نظام الدفن فيه هو نظام اللحد، أنه يتم حفر حفرة وبعدين على الجانب المطل للقبلة يتم عمل فتحة ووضع جسد الميت فيها على جنبه الأيمن، ثم إغلاقها بالطوب، وبعدين حث التراب والدعاء للميت. معلم آخر مهم في المدينة المنورة وله أثر إلى اليوم باقي، وهو بئر عثمان بن عفان رضي الله عنه. واحدة من أقدم الأوقاف الموجودة في العالم اللي إلى الآن تعمل، وقف بئر عثمان بن عفان أو ما يعرف ببئر روما. عثمان بن عفان رضي الله عنه اشتراه ب35,000 درهم وأوقفه للمسلمين. إيش يعني وقف؟ يعني حبس العين والتصدق بالمنفعة. فهذا البئر ملك صار لله. تخيلوا يعني بئر عثمان رضي الله عنه من 1440 سنة قاعد يسقي الناس وقاعد يسقي النخيل. دعوة لكل المشاهدين أنه يستحدثوا أو يفكروا كيف ممكن أنا أوقف. اليوم الوقف صار سهل، من ذلك في وقف النخيل في المدينة. وقف النخيل لرعاية أيتام المدينة، عدة أراضي مساحتها 1,200,000 متر مربع، هدفها دعم 14,000 يتيم من أيتام المدينة. هدفهم أنهم يزرعوا 100,000 نخلة، إلى الآن زرعوا 5,000 نخلة. طيب فإحنا مع الأخ محمد هنا، كيف حالك؟ حنزرع نخلة ونوقفها. يلا بسم الله. خلاص كده؟ طبعا اللي حابب يكفل نخلة، النخلة تكلفتها 600 ريال تغطي زراعتها وصيانتها بالكامل. الدخل اللي يجي من النخل، التمر وغيره، يذهب لرعاية أيتام المدينة. فوقف النخلة لما الواحد يوقف ب600 ريال نخلة معينة بيقدموا له شهادة تشهد جمعية تكافل الخيرية لرعاية الأيتام منطقة المدينة المنورة بأن فلان الفلاني قد تصدق بنخلة. طبعا النخلة متوسط عمرها تقريبا 50-60 سنة، ولكن النخلة بتولد، بيطلع منها ما يسمى الصنو. شايفين الصنو هذا؟ وهذا الصنو يزرع ويصبح نخلة أخرى. فأنت تتكلم على وقف لمئات السنين ممتد، ورايح لمين؟ لأيتام مدينة الحبيب صلى الله عليه وسلم. اللي حابب أنه يوقف وقف نخلة كده في المدينة يدخل على الموقع، ممكن أونلاين التبرع، وحيرسلوا لك صورة النخلة حقتك. وهذا مشروع لنا إحنا المذنبين. الصالح اللي هو يعني الحمد لله ربنا فاتح عليه، يعني لو سوى كده هو يعتبر رفع في المقامات، بس المذنبين إحنا نحتاج تكفير سيئات. ومن وسائل مغفرة الذنب الصدقة، تطفئ غضب الرب وتقي من مصارع السوء. فدعوة للكل المذنبين والصالحين، أرجوكم استغلوا شهر رمضان في فكرة الأوقاف، سواء هذا المشروع أو غيره. وإن شاء الله على آخر رمضان البار ده حق في الموقع يتقفل كده ل100,000 نخلة بإذنه تعالى. يلا اهتموا فيه، الله يخليكم. في أحد المفكرين كان يقول: لا ينبغي للإسلام أن يحبس في المساجد. في المدينة المنورة فيها من الإحسان الشيء الجميل خارج نطاق المسجد النبوي، من ذلك مثلا مركز الخدمات الحكومية الشامل. إيش ده؟ هذه فكرة جديدة أول مرة تطبق في المملكة. هذا مركز فيه 11 إدارة حكومية تقدم خدمات للمراجعين من نفس المكان. طيب أول ما الواحد يدخل استقبال، في هنا جهاز بيديك كل الوزارات اللي موجودة اللي فيها خدمة للمكان ده. فعندنا
الأمانة، وزارة التجارة، الإدارة العمل، المرور، وزارة البيئة، الخدمات الذاتية، الجوازات، وزارة العدل، وزارة العمل والأحوال المدنية، الغرفة التجارية، الدفاع المدني، مؤسسة العمل التقاعد، والأمارة، كله هنا. يعني زي كده وان ستوب شوب مول. طيب فشوفوا لاحظوا كده التنسيق، كل شباك عبارة عن وزارة مستقلة تقدم خدماتها للمراجعين. وأنا أفتكر زمان ممكن يقضي يوم يومين ثلاثة كاملين فقط قاعد ينطنط بين وزارة ووزارة. الآن أنت بتروح على مكان واحد أكثر من 80 خدمة تقدر تسويها في هذا المكان. يعني أنتم نواة حسنة من مدينة الرسول عليه الصلاة والسلام، نواة إحسان. سعيد جدا أنها طبقت أول مرة في المدينة، يعني نشأت هذه الفكرة من المدينة المنورة. أتمنى أنه هذا المركز فكرته تعمم وتطبق في كل مدن المملكة وفي كل المدن العربية الحقيقة، أنه يكون في دائما مراكز تساعد المراجعين وتوفر عليهم الأوقات. أدينا كده الجلسة المفروض نربع ولا ما في تربيع؟ هو المركز يا سلام. هذه الجلسة المدينية التقليدية. أهلا وسهلا. هذه حاجة كانت موجودة في المدينة اسمه شربيت الشربة، وهو مشروب مديني تقليدي من ماء الورد وشوية رمان. بسم الله. بالعافية. رهيب ما شاء الله، مرة رهيب كده. طعم يديك هو بارد في كاسة من نحاس بالشكل أيضا التقليدي. الله يكرمكم، كل شربيت وانتم بخير. يقول يا سيدي شاهين يا شربيت، يا خرقة مرقة يا أهل البيت، يا خرقة مرقة يا أهل البيت. ستة البيت تعطينا، ستة البيت تعطينا. خلاص حنسلم، أنا رايح، مع السلامة خلاص. تعرف تغني زي ما سوى؟ قولي معي خرقة مرقة يا أهل البيت. أما تواب ولا جواب؟ أما تواب ولا جواب. هلا طبعا زي ما دائما أختم، أي كلمة أو معلومة غلط قلناها في الفيلم فهي يعني مني ومن قصورنا البشري وغير مقصودة، وأي شيء عجبكم فيه إحسان ونال استحسانكم فالفضل أولا لله سبحانه وتعالى أن يسر هذا، والفضل لكل العاملين على اللي شفتوه، واللي احنا سويناه فقط مجرد نقل الصورة، ما سوينا شيء. لولا أنه في إحسان كبير جدا حاصل ما كان ظهر الفيلم بالصورة دي. من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا مدعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا مدعا لله داع. بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر إماما أسوة للعالمين، علم الإحسان نجا جامعا دنيا ودين، هديه نور تجلى أملا للمذنبين. إنا للخطاء ربا يقبل المستغفرين. ساعة تصوير قتلت بهذه الحركة. تشكرات كثيرات. 250 طن من المياه يتم نقلها ولكن قبل التعبئة يفتحوا فيه الوايت ويتم التعبئة.
خبطتها. لا يا معلم. طبعا هذه المواقف من أرخص المواقف في العالم، مع أنها منطقة ذروة. مباراة بكيزة وزغلول، تفتكر بكيزة وزغلول؟ طبعا في حرص شديد جدا. لسه بيمشي. طبعا عملية نقل الموية من مكة للمدينة، موية زمزم. طبعا عملية نقل الموية من موية زمزم والله تعبت علشانك. حلو. وفي المختبر يتم التأكد من سلامة المياه أثناء نقلها من المدينة لمكة، ثم من المدينة لمكة. بالضبط، ما هو كل ما حعيد حخبص لك الموضوع، لأنها طبيعي. طبيعي. ماني I'm not عادل إمام، هي كده. عادل إمام ما بيعرفش يعملها أصلا. هذه سنة المحبين. صدق الله يرحمه، كانت من الطيبين. في 16,000 سجادة، في 16,000 سجادة. كيف يتم إدارتها؟ 16,000 سجادة. عدنا اللفة دي ما أدري كم، 7 مرات. الحلقة 13 من لفة السجاد، خلصنا أخيرا. سجادة، كيف يتم إدارتها؟ اوكي another take احمد. ترى هذا ما كان الشقيري، هذا كان حمدته اللي حودته. طلعوا علينا اشاعات بعدين تقول الشقيري ما ادري ايش بيسوي وما ادري ايش وفين بيروح. زيز حمدته. هاي شقيري ايش تبغى؟ اجبي. هاي شقيري ايش في؟ هاي شقيري. الله يهديك يا شقيري، بس يلا ماشي. الوف كده ولا كده؟ كده.